السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصدقائي. رجعنا لكم في فيديو جديد من سلسلة لعبة هايبرد أنيمالز. لا تنسوا تضغطوا زر اللايك وتشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس كي يوصلكم كل جديد. ويلا نبدأ على بركة الله. في الفيديو السابق وقفنا هني. ريت أشياء كتيرة في اللعبة، بحثت كتير ولقيت أشياء جهنمية، أشياء مذهلة. لعبة خرافية. مثلا لقيت مثلا هذا اللي يبيع السيوف. مثلا شوفوا السيوف. لا، مو هذا آسف. مثلا هذا شو كي يقولك كرافتنج بليس 6. شو معناها هذا؟ شو معنى هذا؟ يعني يبينا نطول كرافتنج. مثلا أفهمكم بالأصح. نكسر. يلا بينا نكسر الاكس بي. يتزادلنا في الليفل. والليل قرب. الليل صار مو قرب أصدقاء. الليل يجي بسرعة. يلا مو وقتها، والله مو وقتها. أي شو يا أصدقاء نطول الكرافتنج. شفتوا هذه كلمة كرافتنج؟ بدنا نطورها. بدنا نطورها بليس 6 كي نستطيع أخذ هكا السيف، ذلك السيف. يلا نطور مع بعض الكرافتنج. والآن نحن ليفل شبيني استغفر الله. نطور الآن الكرافتنج بتاعنا ليفل 1. ليفل 1. يلا بينا. محل صناديق. واو، شنو هذا يا شباب؟ هذه فضة أعتقد، وهذا ذهب. شنو هذا؟ جولد بار، ميتال بار. هل يكتبون ايرون؟ كان في ماينكرافت. لا، ايرون يساوي ايرون، مو بماينكرافت فقط. يلا هذا ذهب جولد بار، وهذا ميتال بار. والله ما اعرف يا شباب، حجر ولا شنو هذا. والله نذهب كيف على هذا. هذا نشتري. شبيني. يصنع لنا شو يا شباب؟ هذا الدرع يصنع لنا ذا بيكاكس الحديدي ولا شنو هذا. واو يا شباب. ويبينا نصنع. يمدينا نصنع هذا الحجر، هذا الايرون ولا شنو هو. بحجر بني ولا شنو، حجر بالتراب ولا شنو هذا يا شباب. والله ما اعرف. يلا تو نستكشف مع بعض. مع حجرة بنية تعطينا هذه حبة الايرون. اما يمدينا ناخذ هذه الحجرة الا الكرافتنج ليفل 6. يلا بينا نكسر ولا لا، مو وقتها. بدينا نلوج على هذا الحجر بني اولا. شو عندي؟ شنو هذا؟ اشياء. شنو هذا؟ قطن. شو نفع بالقطن يا شباب؟ اعتقد نصنع سرير ولا شيء، ننام في الليل. والله ما اعرف. وش فيني؟ شنو هذا؟ لا يا شباب، يمديني نصنع شيء. شنو هذا؟
الله. والله اللعبة ندير نصنع سرير ولا شنو يا شباب؟ والله ما عارف يا شباب. والله نشوف شنو. واو، نصنع أكل يا شباب. والله تحسها مايني كرافت يا شباب، والله تحسها مايني كرافت. وهذا الأكل أكل السلحفاة أسميه أنا، هذا الأكل هذا أسميه أكل السلحفاة. هذا جوز الهند. كوكو لوكو. كوكو لوكو. واكتشفت يا أصدقائي في اللعبة أنه يمكن نستدعي أصدقاء أونلاين. معناها يمكن تلعب مع صديقك في نفس ال استغفر الله، نفس الطرح، نفس المود هذا، والله ما أعرف شو اسمه، نفس اللعبة، نفس الموقع اللي أنت فيه، والله ما أعرف. تضغط على هذه كلمة فريندز، شفتوها كلمة فريندز، تضغط عليها ثم تضغط هنا ويجيك أشياء تدخل مع صديقك. شوفوا هذا فريشمان ويجرس هذا مدخلين مع بعض يلعبوا، تستمتعوا مع أصدقائكم. والله لعبة جدا خرافية يا شباب. والله أنا اكتشفت أشياء كتيرة فيها. وهذه في البوابة اكتشفت أنه يلزمنا أن نأخذ بوابات كي نتنقل. أنا نشتري بوابات ونصنع بوابات كي ننتقل من مكان لمكان. بدينا نتنقل. أنا بدي يا شباب والله ما أعرف شنو أعمل. أنا أدور والله ما أعرف قاعد أعمل. والله هذا شنو قطن. تحسوا بالإنجليزي وبالعربي نفس الاسم قطن. يلا بينا ندور. نسيت يا شباب، ما أخبرتكمش. نسيت يا شباب انه في القبيلة، في هذه القبيلة هناك مكانين، مكان قبيلة أخرى وقبيلة أخرى، قبيلتين ما في هذا المكان مثلا، حتى تفهموني. شو صناديق؟ شنو هذا يا شباب؟ والله ما أعرف يا شباب شنو هذا. والله بينا الصندوق الثاني. فلوس أخيرا يا شباب. وهذه شنو نبتة؟ 27 years، 27 سنة. شو معنى 27 سنة يا شباب؟ والله ما أعرف. يلا بينا أوريكم القبيلتين. والله جدا خرافية. معناها هذا الطريق كي متضيعش. هذا الطريق شفتوه نمشي عليه. هذا صديقي والله يبيع لي كل شيء. أبيع له كل شيء يقبله. والله شو نبيع يا شباب؟ بيع له القطن. ما عندي ما يلا نبيع القطنة. قطنة ب5. لا مش قطنة. أنا ياسر. يمكن نبيع الفلوس يا شباب. نبيع الفلوس بالفلوس. والله ما عارف. نبيع هذا الفستق ما يعطيني أي شيء. نبيع هذا وهذا. نبيع الخشب لأنه مرمي في كل مكان. نجي في كل مكان. والله يا شباب. يلا فقط الليل يصير بسرعة يا شباب. يلا نذهب. وهذه المنطقة الجليدية. السلام عليكم. يلا بينا. وأخيرا وصلنا للقبيلة الأولى. هذا رذل استغفر الله. شبيني يا لخبط. رجل ثلج.
يا شباب اضغطوا زر اللايك واشتركوا في القناة. اضغطوا زر اللايك كي يفرجكم شو داخل هالقبيلة البيوت في حلقة جاية ان شاء الله. لا تنسوا تضغطوا زر اللايك. انا حذرتكم يا شباب، اذا ما تضغطون انا ما اوريكم. خليك يا شباب ابصر. يلا ايش نعمل يا شباب؟ والله يا شباب نعمل خشب ونصنع خوذة. والله بدنا نصنع خوذة. ايش فينا ما لنا خوذة. والله بدنا خشب. هي كيف تصنع خوذة؟ 4 خشبات. لدينا خشبتين الآن، ناقصتنا خشبة. وهذه الخشبة ونصنع لنا خوذة. صنعنا خوذة نحطها هني. يلا شنو هذا؟ شبيه وجه معفص. والله وجه معفص يا شباب. وش بينا ما نصنع يا شباب؟ وش بينا ما نصنع سيوف حجرية وبيكاكسات حجرية. والله كسر حجر. كسر يا بوي كسر حجر. كم 3 حجرات يا شباب. 3 حجرات. كم سيف؟ 3 حجرات وخشبة يا شباب. يلا خشبة. ناخذ الخشبة ونصنع لنا أول سيف اللعبة. أول سيف اللعبة نحطه في يدنا. والله نكسر. هاي تعيس. والله تعيس في الحياة. نبيع ليفل اب يا شباب. نطور الكرافتنج كما قلت لكم. كرافتنج يمكننا من أن نصنع أشياء ونشتري أشياء ونلعب أشياء. شنو هذا يا شباب؟ هذا حجر يتكسر بهاك البيكاكس رأيناه. البيكاكس الحجري ولا شنو؟ والله ما أعرف شنو هاك. يتصنع هيك الأيرون الأبيض ولا الحجر. ميتال ايرون. استغفر الله. ميتال اور ولا ميتال. والله ما اعرف يا شباب. يمدينا ان ناخذ ذاك الحجر البني نصنع به الايرون، والايرون نصنع به هذا البيكاكس، والبيكاكس نكسر به هذا الحجر، والحجر نكسر به ذاك، وهكذا نصنع اشياء مربوطة ببعض يا شباب. الله بدي اصنع بيكاكس حجري يا شباب. والله الانفنتوري مليون. نجرب نبيع هذاك المعتوه. ولو معتوه يا شباب والله يساعدني كثير. اسف لاني قلت لك معتوه. وين؟ اسف انت اعز الناس. يلا نبيع له هذا الفستق. والله فستق 1 فلوسة. واحد نقود. يلا نبيع له شو يسميهم العظام. فقط نكسر هذا وناخذ بيكاكس في يدينا. كسر حجر. وهذا باش يجيب لنا حجر زيادة. حجر كتير. كم صار عنا؟ 3 حجرات. بين 4 حجرات. 4 حجرات يا شباب. نكسرنا هذه الحجرة ونصنع لنا بيكاكس حجري. وكي نصنع بيكاكس حجري نذهب نبيع هذا البيكاكس الخشبي. يلا بينا. والله بيكاكس معتوه. خشبي شوف على الخشب يا شباب. خشبي يا شباب والله. حجري يا شباب. 3 تعبت عليه. 4 خشبات ألوج عليها. 3 فلوس. بيكاكس الحجري ب9. النص في ايدينا سيف يهجمش علينا احد.
يلا شباب، اوريكم الان القرية الثانية. اما ما ادخل. شنو هذا؟ هذا الحجر البني يا شباب، والله لقيناه يتكسر ايضا بالبيكوكس الحجري. والله حظنا جدا اسطوري. هذا نصنع به الايرون يا شباب، والان يمدينا نصنع ايرون ونصنع ذلك بيكوكس الاسود ونكسر به هيك هيك الحجر الازرق، ولا هيك في منطقة الجليد. يلا نكسر اكسبير ونطور الكرافتنج عشان نطور الكرافتنج ليفل 6. ليفل 6. اتكلم بالانجليزي والفرنسي، لغات الكل. يلا يا شباب، اذا خليت النحل تعطيني عسل، ناخذ عسل يا شباب. اوه غاضبين، والله يلا نروح يا شباب، والله غاضبين جدا هذا النحل. نذهب. ما قلت لكم يا شباب، اللي هناك منجم نلقى فيه صناديق ونلقى فيه أحجار. يمكن نلقى الحجر البني هناك، أما ندخله إلا باللايك والاشتراك. حجر بني يا شباب زيادة، والله حظنا حجر بني. نحن حظنا حجر بني يا شباب. يمكن وصلنا القبيلة، وصلنا القبيلة يا شباب. 3 قبائل جنب بعض، قبيلة لا يسكن فيها، قبيلة الجهة اليمنى وقبيلة الجهة اليسرى. والله قبائل. هذا منزل. يا شباب شنو حظنا يا شباب، حظنا اسطوري يا شباب. استغفر الله، كل حسد. يلا نطور كرافتنج. 2 ليفل يا شباب، نطور 2 ليفل ونصنع الحجر اسمه هو الحجر ايرون. يلا لا يبيع. شو يبيع هذا؟ شنو يبيع؟ شوفل، يبيع خليط نحل. شنو هذا؟ يبيع هكا اللي نصنعوا بيه المأكولات يا شباب. فطر. يمكن نغرس فطر. مين نغرس فطر؟ والله يجي. ونغرس شنية هي شجرة قطن. لدي مزرعة. واو يا شباب، 370 سنة. يمكن، والله ما فهمت أنا هذه السنة ولا السنة. هذه مدينة أخرى. يلا نكمل في الطريق. كسر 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 كي نطور الكرافتنج يا شباب، نصنع الايرون. يلا كسر. زيد كتير يا شباب. كسر كسر كسر. ليفل اب يا شبابية. تطويرة ليفل 1 يا شباب، ليفل 1. شنو هذا النبتة العجيبة؟ خذ. انفنتوري مليان يا شباب، انفنتوري مليان. ونرجع القبيلة كما قلت لكم، عشان ما نضيع. ايش فيكم؟ والله اقتلكم يا جبرية. يلا يا شباب، واخيرا ليفل 6 يا شباب. يمدينا ناخذ ايرون يا شباب، الحمد لله. يلا كسر. خذ الفلوس. كم قلت لكم يا شباب. يمدينا. شنو هذا التمثال يا شباب؟ بسم الله. شنو اللي صار؟ والله ما اعرف.
والله يا شباب سامحوني نقص عليكم كل مرة. صندوق والفلوس وهذه الجرعة. واوه يلا نطيش الخشب فيه كتير مرمي. يلا نرجع القبيلة. كما قلت لكم يا شباب، عشان نرجع المنزل نرى هيك الأرقام الديبث تتنازل، مثلا هكذا ترتفع. لا نرجع تنزل، نرجع وين ما تنزل. شفتوا؟ يلا نرجع وين ما تنزل. شوفوا رجعنا القبيلة. يلا يا شباب الوقت صار كتير. لا تنسوا تضغطوا زر اللايك وتشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس كي يوصلكم كل جديد. ونتلاقى في الفيديو الجاي ان شاء الله، والى اللقاء.